مساء الخير عليكم، واش راكم؟ Alors الحاجة اللي نبداو بها نقول لكم كل عام وانتم بخير، bonne année، meilleurs vœux، happy new year. ان شاء الله هذا العام تلقاكم تكون غير بالفرحه عليكم. ان شاء الله العام اللي راح يروح يدي معاه هم ويدي معاه واش جوزنا فيه، وان شاء الله يا ربي هذا العام هذا يكون خير من العام اللي فات. Donc على بالي بلي هاد la vidéo normalement تحبط نقولوا le deuxième jour ملي درنا العام جديد، mais الله غالب، راكو تعرفوا دراري حنا عندنا كانوا vacances و يعني حتى اليوم باش دخلوا، donc حتى اليوم باش قدرت نحط لكم la vidéo هذه. donc انا تقاسمت معاكم برك شوية الكواليس اللي درت فيهم le dîner تاعنا. Donc انا درت une cuisse de dinde au four. Donc نحط لكم la marinade تاعها واش درت فيها et tout، و je l'ai accompagnée bien sûr avec des légumes à la vapeur اللي vraiment à chaque fois نديرهم parce que c'est très bon، plus c'est healthy، و même انا ولادي ولاو يحبوهم. وهنا درت des salés aussi ب la pâte feuilletée. تعرفوني نموت على la pâte feuilletée. وهنا كيف كيف la même chose، c'est des salés بال beef sausage، c'est halal bien sûr، يجوا شابين ويعطوا يعني شكل بزاف شباب. Donc راني خليت لكم هنا، يعني tellement ما نكتبش عليكم ما كانش خاطري، mais قلت معليش، un peu de courage vis-à-vis de mon mari، mes enfants et tout. قلت معليش، قلت ندير لهم كيما chaque année، ندير le dîner تاعي كيما العادة et tout، باش هكذا يقول لك الحزن راهو في القلب وربي اللي عالم بينا، باش هكذا يعني ما نعيشوش العائلة تاعنا في هذوك الاجواء التعيسه et tout. Donc انا قلت معليش ندير اللي عليا وندير الواجب ديالي، ودرت لهم وفرحتهم، والحمد لله على النعمة وعلى كل حال. انا راني نتقاسم معاكم في les légumes تاعي كي درتهم هكا. شوفوا، voilà، la vapeur، راني partagيت déjà معاكم هاد l'appareil تاعي. هنا كان le mari هو اللي كان يصور فيا parce que يحب كي يشوف هكا les légumes et tout. Donc voilà، وهنايا شوفوا كيف كيف كي كنت نوجد في l'assiette، شوفوا هذاك le يعني vraiment جا بزاف بزاف بنين هذيك la cuisse de dinde. سمحوا لي les filles، على بالكم باللي tellement عندي بزاف ما درتش فيديو، هربت لي الهضره، هربوا لي les mots. Enfin معليش، بالعقل بالعقل، ان شاء الله نعاود نولي، ان شاء الله يا ربي. قلت لكم voilà، هنايا كان هو يفيلمي فيا، وانا نقول له دور دور، راك تفيلمي wrong، دور. Donc voilà، قلت لكم درت لهم des légumes وهذيك la cuisse de dinde aussi. شوفوا، ما نكذبش عليكم، c'est la première fois ندير هكا la cuisse de dinde. D'habitude نتوما الفا ندير هذاك le poulet rôti، ولا ندير aussi des fois ندير le roulé farci et tout هذاك à la viande، و des fois درتو aussi ب la viande hachée، ودرتو aussi ب le poulet haché plutôt. Donc اليوم هاد الخطرة حبيت نبدل، قلت نسيي la dinde. Finalement elle était trop bonne، même les enfants عجبتهم، mon mari vraiment عجبته بزاف بزاف، قال لي هادي عاوديها لنا، جات بزاف بنينه. Donc voilà les filles، حبيت برك نجي نطلع عليكم. على بالي بلي عندي بزاف ما جيت، توحشتكم ولا غير خليتوا لي هكا واحد البلاصة بزاف فارغة في حياتي. قلت نعاود نولي نطل برك عليكم، نقول لكم بلي توحشتكم، ونتمنى لكم ان شاء الله سنة حلوة ولا سنة جديدة ان شاء الله يا ربي، ربي يفتح علينا بالخير والبركه، وقولوا امين. ونطلب منكم تاني حاجة واحده، toujours نترحموا على بابا اللي ان شاء الله يكون اهل الجنه، ان شاء الله ربي يغفر له، ربي يرحمه يا الله. Alors هذا واش نطلب منكم، نطلب منكم ترحموا عليه، ان شاء الله يا ربي يكون اهل الجنه. Alors voilà البنات، هادو هما الاطباق اللي درتهم، وان شاء الله يا ربي يعجبوكم. كاين يعني des salés اللي كانوا عندي في الدار، يعني شريتهم، يعني باش الامانة نكون معاكم صريحه، كاين اللي شريتهم كيما هادو اللي هنا شريتهم ما خدمتهمش، واللي خدمتهم هاكو شفتوهم كيما هادو شريتهم. Alors باش نكون معاكم honnête، والباقي هادو تاني انا خدمتهم، شريتهم bien sûr. Donc باش نقول لكم يعني حاجة اللي عجبتكم ان شاء الله نعاودها لكم، خلوا لي في les commentaires اللي حبيتوها ان شاء الله نعاودها، parce que هذا النهار ما فيلميتش، ما نكذبش عليكم، فيلميت غير هكا هادو برك les petits trucs، وما كنتش راح نفيلمي. يعني mon mari هو اللي قاعد يقول لي هيا فيلمي معليش، ديري شوية courage، يعني هو اللي قاعد يبوسي فيا، ما نكذبش عليكم. C'est pour ça اللي من بعد هو اللي la preuve هو اللي حكم التليفون وقاعد يفيلمي غير بالتليفون. Donc c'est pour ça اللي خرجت شوية la vidéo هكا les images تاعها شوية صغار، mais bon معليش، ان شاء الله ربي يقدرني، ان شاء الله ربي يعاود يعطيني la force باش نعاود نولي. يعني كاين بزاف صديقاتي يعني اللي يعني نبلغ لهم تحياتي ونقول لهم ربي يخليكم ليا. يعني كاين واحد les abonnés ان شاء الله ربي يعطيهم الخير، دائما يسقسوا عليا، دائما يقولوا لي عاودي ولي ورانا توحشناك، وكاين بزاف اللي قالوا لي يعني ندو من عندك les idées ولا غير ان شاء الله البنات. Donc هنا شوفوا les filles، هنا كنت نفيلمي لكم من عندي من البالكون كي لحقت midnight. Donc شوفوا واش داروا، نخلي لكم باش تسمعوا واش داروا، ونبقيكم على خير ونقول لكم تهلاو في روحكم، و toujours toujours نقول لكم bonne année، meilleurs vœux. ان شاء الله هذا العام ينعاد علينا بالخير ان شاء الله يا ربي، ويكون فيه غير الخير ويروح هذا الوباء. ان شاء الله نتهناو ونقدروا نحبطوا لبلادنا ونشوفوا ماما ونروح لقبر بابا ان شاء الله يا ربي العزيز، ونشوف خاوتي ان شاء الله يكونوا كامل بخير، ونشوف حبابي وجيراني وكامل الناس اللي تحبني. Donc voilà البنات، نبقيكم على خير ونقول لكم ان شاء الله à la prochaine vidéo. Donc ان شاء الله تكونوا عجبتكم هاد la vidéo، على بالي بلي حاجة قليله et tout، mais حبيت برك نطلع عليكم ونتمنى لكم tout le bonheur ان شاء الله، وان شاء الله اللي راهي في خاطرها حاجة ان شاء الله ربي يحققها لها، ان شاء الله اللي راهي متمنيه، ان شاء الله اللي راهي متمنيه الدراري ان شاء الله ربي يعمر حجرك، واللي راهي متمنيه تشوف والديها كيما انايا ان شاء الله ربي يسهل لنا، وان شاء الله كل وحده راهي متمنيه حاجة في خاطرها نقولها ان شاء الله يا ربي هاد السنة تاع 2022 ان شاء الله تحققي كلش الامنيات تاعكم، وقولوا امين يا ربي. Voilà البنات، نخليكم مع هاد المناظر الشابة، ونقول لكم à très très bientôt، نقول لكم توحشتكم بزاف بزاف، و ديروا لي شوية courage برك البنات، ديروا لي شوية courage هكا باش نعاود نولي ان شاء الله. والله العظيم غير je vous assure عندي plein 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 de vidéos، mais ما قدرتش، ما على باليش واش صرا لي. ان شاء الله ربي يسهل ونعاود نولي ان شاء الله. ادعوا لي برك البنات. À très bientôt.